اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة تالت يوم العيد. احنا ما صورناش اول يوم وتاني يوم، يعني خدنا راحة كده، يعني تصوير وكده. كمان يعني ايه، عشان كان بيجي لي اخواتي وكده، ما كانش ينفع ان انا اصور. فاحنا هنصور مع بعض النهارده تالت يوم العيد. هنعمل مع بعض كفتة، وهنعمل مع بعض مكرونه محمره وسلطه وشيبسي كده يعني. ماشي. انا قشرت البطاطس وعملتها شيبسي. ماشي اهو. بصوا يا بنات اهو. انتي لو عندك القطاعه اللي هي بتاعه المخلل، اللي هي دي، اللي هي القطاعه دي، تحفه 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 تحفه، جميله جدا. بتقشر البطاطس، بتقطع البطاطس شيبسي. دي بتقطع المخلل بطريقه حلوه قوي زي بتاعه بره. دي طبعا زي ما احنا عارفين دي بتاعه الثوم. ماشي. قطعتها من هنا كده كانك انتي شارياها، هتعمليها للولاد كانك شارياها من بره بالظبط جنب الاكل. ماشي. هنعمل مع بعض بقى هنا الكفته ازاي. ده ربع كيلو من اللحمه المفرومه. انا طبعا بتيجي تجيبي لحمه، الراجل بيديكي حته سمينه كده، اللي هي حته دهنه كده على اللحمه. انا حطيت حته بصلايه. ده كان ربع كيلو، ده كان ربع ربع كوبايه من البرغل. طبعا بعد ما تنقع بقى نص كوبايه. فهنعمل ايه دلوقتي؟ طبعا معانا المفرومه بتاعتنا. هنعمل ايه بقى؟ هنحط هنا كده البصلايه، هنفرم البصل. ماشي. هنقطع كده ونفرم البصل كده اهو، بصلايه واحده بس على ربع كيلو. ماشي. هنحط معاها بقى ايه، الحته السمينه دي بتدي طراوه للحمه، وهتديها يعني وتخليها كده يعني ايه طعمها حلو. ماشي. وهنحط معاها البرغل. طبعا احنا نقعينه ومصفيينه ومخلينه زي الفل. ماشي اهو. هنبهره بايه بقى؟ ملح وفلفل اسود يا بنات، وبهارات لحمه. ماشي. ملح، فلفل اسود، بهارات من اللحمه اهو. بس انت عايزه تحطي بهارات كفته حطي. انا بحب احط بهارات لحمه وملح وفلفل اسود بس ليه؟ عشان احس بطعم اللحمه. ماشي. هنحط بقى ملح. هنبهر كل ده مع ايه؟ مع البرغل وهو بايه اهو. ملح اهو. ماشي. هنحط فلفل اسود. لو هتجيبي بهارات اللي هي بتاعه الكفته بتاعت بره ما تحطيش ملح، لان الكيس بتاع البهارات بتاع الكفته بتاع الكنور وماجي وكده ده بيبقى فيه ملح. هنحط نص معلقه صغيره من البيكنج باودر. ده عشان بتدي الكفته هشاشه كده، بتبقى متخليهاش مكتومه. ماشي. هضرب بقى المكونات بتاعتي الحلوه دي وارجع لكم تاني. ادي اهو يا بنات ضربتها. ماشي اهو. ضربتها مع بعض اهو. فاديها بقى في الطبق ده اهو. نفضيها كده. احنا هنعوز الكبه دي تاني يا بنات. مش هنقول لكم انا عاوزه في ايه دلوقتي. هننزل عليها بقى باللحمه المفرومه بتاعتنا اهي. ماشي اهي. هنخلط بقى كل ده مع بعض. هنخلط بقى البرغل مع اللحمه اهو. نخلط كل ده مع بعض اهو. طب انت هتعوزي الكبه تاني في ايه يا ام ياسين؟ اقولك هنديها كمان ضربه كمان اللحمه مع البرغل. هنخليه يتجانس كده مع بعض وكده يبقى ايه، يبقى حلو. ماشي اهو. هو انت ما عندكيش الكبه دي يا قلبي، اعملي بايديكي لحد ما تديكي خيوط، يبقى زي الفل برضو جميل. ماشي اهو. هنحط بقى هنا ايه اهو. نحطها كده في الكبه اهو. هضربها بقى. هضرب اللحمه دي مع البرغل وارجع لكم تاني. اهو يا بنات. بعد ما فرمتها بسم الله ما شاء الله بقت جميله ازاي. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنصبعها دلوقتي مع بعض. ماشي. كده طبق كده انتوا شايفين. يا اما هنصبعها دلوقتي مع بعض. بصوا اهي، بليت ايدي كده بسنه ميه كده. بصوا، لا اما تجيبوا
معلقه زي دي كده ماشي، واهو تجيبوا حته اللحمه دي كده اهو، بصي اهي تصبعي عليها كده اهو عشان تبقى مفرغه من جوه تبقى حلوه. بصي اهي اهي تروحي شدها كده اهي جميله ومفرغه ازاي من جوه، بسم الله ما شاء الله اهو المعلقه كده اهو، او بقى عصايه عندك اللي هي بتاعت الشيش طاووق ممكن تعملي عليها على فكره اهو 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 تحفه تحفه تحفه. بصي اهي اهي ولا معلش ولا مسيله منك ولا اي حاجه خالص، كل حاجه فيها مظبوطه اهو اهو جميله جميله جميله. تروح شدها كده اهي ازاي اهي حطوها اهو. شوفي غيرها بقى من ايدينا كده بسنه ميه كده اهيت اهي اهو على المعلقه كده. اكله خفيفه وسهله وسريعه للولاد عشان بس زهقوا بس من الاكل اللي فيه صلصه وكده، فاحنا قلنا نعمل ايه اكله كده خفيفه كده بسرعه كده سريعه كده للولاد، وكمان عشان زوجي صايم وكده 6 البيض، فاحنا نعمله اكله كده ايه حلوه كده جميله اهي. في بقى يعني ايه كذا حل ان انت تسوي بيها الكفته ماشي. اول حل تحطيها في صينيه، نحطها في صينيه ونسويها في صينيه، نرصها كده في صينيه ونحط في الصينيه نقطه زيت صغيره، دي طبعا الكفته هتنزل الدهون اللي فيها ماشي. لا اما تحطيها في الشبكه اللي هي الشبكه بتاعت الفراخ المشويه دي اللي بنشوي عليها الفراخ المشويه دي، تحفه يا بنات تحفه تحفه تحفه. انا هي عندي وشويت عليها امبارح فراخ كانت تحفه اهي. ان شاء الله هنشوي مع بعض فراخ برضو عليها وايه، واقول لكم على تتبيله حلوه قوي، ونحط حاجه في التتبيله بتسرع معاكي عمليه التسويه، تخلي معاكي الفراخ جوسي وطريه وحلوه ومش متكونش ناشفه منك، وتستوي معاكي بسرعه ما تاخدش وقت كتير قوي في الفرن ولا حاجه اهو. كنت عاملاها امبارح كانت تحفه اهي. هخلص بقى بقيه الكميه بتاعتي وارجع لكم دلوقتي شويه يا بنات. انا جبت الشبكه اهي اللي انا بقول لكم عليها اهي اهي تحفه تحفه تحفه. هعمل ايه دلوقتي؟ هنفتح الشبكه دي كده اهو زي ما انتم شايفين كده هنا كده، وانا معايا فرشه اهي. هعمل ايه بقى؟ هدهن الشبكه بتاعتي دي بالزيت عشان الكفته ما تلزعش اهي اهي كده اهو اهو. نيجي بقى للكفته بتاعتنا الحلوه دي اهي زي ما انت شايفه كده. بصي هرصها بقى على ايه؟ على الشبكه اهي، هرصها فين؟ على الشبكه اهي. نجيب بس حاجه نحطها هرص الكفته بتاعتنا الحلوه دي فين يا بنات؟ على الشبكه اهي زي ما انت شايفه كده اهي. تطلع معاكي مشويه زي بتاعه الحاتي بالظبط اهي، واحلى كمان وانضف واحسن. كفايه ان انت عاملاها بنظافه في البيت اهي اهي. انت عايزه تسيبيها بعد ما يعني تحطيها في التلاجة بعد ما تفرميها وحطيها، بس هي ما كانتش يعني ايه كانت حلوه تنفع يعني تشتغل على طول اهي. طبعا انت عايزه تعملي كميه اكبر من كده اعملي براحتك ماشي. هنجيب بقى الشبكه بتاعتنا دي كده. طبعا انا مولعه ايه؟ مولعه الفرن بتاعنا مولعاه مولعه اللهم صل على النبي الشوايه من فوق عشان دي ايه، واحط تحتيها الشبكه ماشي اهو. هروح بقى احطها في الفرن وارجع لكم تاني. دلوقتي بقى هنجهز مع بعض المكرونه ماشي. المكرونه على فكره المحمره طريقه سهله قوي في التزويد، نزودها كده بطريقه حلوه ما تطلعش معاكي معجنه. نحط كده الملح اهو ماشي. معانا اهي الميه هنحطها بقى كده اهو اهو. كأنك بتزودي رز، كأنك بتزودي رز بالظبط زي تظبيط الرز بالظبط. المكرونه محمره تزويدها يعني تزوديها زي الرز بالظبط
حاجه بسيطه من الملح. انت عندك فص مرقه، فص مرقه حطيه. المرقه بتدي طعم حلو قوي، تست قوي للمكرونه برده المحمره. ماشي اهو. انا ما عنديش، انا هستكفى بس بالمرقه تطلع طعمها تحفه. ندوقها بقى مظبوطه. ماشي، هنسيبها بقى نغطيها بغطاها كده ونسيبها لما تقرب تشرب زي الرز بالظبط ونغطي عليها. ماشي، هوريها لكم. ودي كانت اكلتنا معاكم النهارده، اكله بسيطه وخفيفه وسهله كده وسريعه تتعمل في العيد، ما توقفكيش كتير في المطبخ. عملنا الكفته المشويه في الفرن بطريقه سهله جدا، حطيناها على الشبكه وحطيناها تحت الشوايه، وكل شويه تقلبي في الشبكه لحد ما الكفته معاكي تستوي، تبقى جايب شكلها حلو بالمنظر ده. وعملنا برده الشيبسي بس انا ما صورتوش، لو عاوزين طريقه الشيبسي اكتبوا لي في الكومنت وانا هعملها لكم. ماشي، وعملنا الشيبسي زي بتاع بره بالظبط يا بنات، زي اللي بتجيبوه من المطاعم اللي هي بتاعه الفلافل وكده، وبيتي وطعمه احلى كمان من بتاع بره. وعملنا طبق سلطه وعملنا المكرونه المحمره بطريقه سهله وبسيطه، ومعاهم طبعا كوبايه عصير برتقال كده تنعش كده وانت قاعده بتتغدي. وده كان غدانا معاكم النهارده يا بنات. ولو عجبكم بقى ما تنسوناش في اللايك والشير واشتراك في القناه، واكتبوا لي بقى كومنت حلو منكم كده، وان شاء الله استنوني ان شاء الله في الحلقه الجايه. باي باي.